السلام عليكم، معكم ديكولز. مرحبا بكم في لا نوفيل فيديو تاع لو غيد الجيريان تاع بلود بورن. في لا بريسيدون فيديو راحنا شفنا لا كاتدرال سوبيريور، لو فوتبول لا كاتدرال سوبيريور. ضربنا مع دو بوس. شفنا البروميير بوس كان فاسيل à apprendre, mais le deuxième boss, Ebrietas, c'était un grand ancien. ماشي صعيبة مي كي نضربوا لها وحدنا نضيعوا بزاف الوقت معاها. سي بور سا جي انفوكي ان بي ان جي باش ندير لا فيديو تاعي رابيدمون. جو بونس كو من بعداك ندير لكم في ان ليان لو كومبا معاها وحدي. تشوفوا كو لو كومبا il a duré واحد 10 مينوت هكذاك باسكو لو باترن تاعها تو سامبلومون ثقيل. فوالا. دونك كيما قلت لكم في لا فيديو هذه انا حين نشوفوا لو كوشمار دو مان 6. شفنا لا فرونتيير دو كوشمار كرهت ناحيتنا. اي با لو كوشمار دو مان 6 سي اون زون شابه، ماشي مانيش نقول لكم كيما لا فرونتيير دو كوشمار، مي سي اون زون فريمون فيها بزاف دخلات وخرجات. الوغ يفو واحد يكونسونطري باك شويه معاها. ما فيهاش بزاف لي زينمي، مي لي زينمي تاعها لي فيها لو بو لي فيها صعاب صامتين. اي سي بور سا وتانيك فيها هادوك لي سورسيير اللي عندهم راسهم كبير وعينين بارتو اللي يديروا لنا لالتيراسيون فولي. كاين بزاف، كاين واحد سنا شحال واحد أربعة هكذاك، أربعة ولا خمسة. فوالا. دونك سي بور سا انا رايحين نيكيبيو لا تونو لي تريزيستي بيان لا فولي، اللي هي انايا بور موا لا تونو لي تريزيستي سي لا تونو الاخرى هذه تاع لو شاسور سوندري. شوفوا ريزيستونس على فولي il est qu'à 60. انا نافيشي لهنا ريزيستونس على فولي. فوالا 60 لا فولي. ما كاش اون تونو تريزيستي اكثر منها جاب لها ربي. سي الماكس. كونسيرنون لي غون كيف لي غون سوندري، بونطالون كيف جاب لها ربي، لي جومبيير فوالا سوندري ما كاش لي ريزيستي اكثر منهم. مي باغ كونطخ الفوق لو كاسك يفو ميو واش نكونسييكم تروحوا تشرو لو كاسك تاع ايلي لو كوربو باسكو يريزيستي سوبر بيان لا فولي. راهو هاوليك يريزيستي على 40 لا فولي. تري بيان. الوغ لو كان نشوفوا لي ستاتيستيك نيكيبيوه. فوالا نولي نجبو الغراب، ما نولي نجبو والو. نشوفوا لي ستاتيستيك تاعنا، نشوفوا كو لا فولي كومام انا 375. سي بور سا انا حين نيكيبيو اون رون لي تيزيستي تانيك لا فولي. دوك نشوفوا فوالا اون رون تيزيستي لا فولي. نزيدو نيكيب نخلو هاد لو سيرمون هدايا نشوفو شحال رانا 375. اوكي شوفوا اذا كاين ان اوتر ايكيبمون لي فيه خان لي جامبيير ما كاش، لي غون ميم لي غون ما كاش. تري بيان. à ce moment là رانا بيان كونسيرنون لا فولي. نشوفوا بوك لي زارم تاعنا ريباريو لالارم هادية. نزيدو نطلعو لو كو بريسي ا بلوس 9. فوالا ميم لو كو بريسي دوكا ولا يدوموندينا روشي دو سون. فوالا. كوتي ايكيبمون نغارديو نحو هادوما، نغارديو لي بوانيار امبوزوني. برك هاد الخطره نديرو لي ترونكيليزون على جال لي سورسيير هادوك. فوالا اي سون بيرد دو طون نروحو ديراكتومون لمان 6. فوالا. الوغ نخرجو في لو شوندولي. شوفوا الفوقه شغل غير نخرجو لهنا شغل واحد الطاقه يشعل فيها الضوء هذيك. شتو خاصتنا بفليشه وفات هذيك سي سورسيير تيري على تو سكي بوج، ميم لي زينمي تيري عليهم. اون فوا تقيسنا بلوس دو 3 فلاش يبدا ينقص لنا الدم. الوغ عندنا البروميي انمي هاوليك شاعل فيه النار لهنا، سي با اذا كنت تشوفوا. فوالا حنا واش نديرو نروحو ناتيريوه اي غراس سات سورسيير لا هي اللي حتعاوننا. ناتيريوه ونعاودو نوليو. فوالا دوك تشوفوا تبدا تنقص عليه، تيري عليه تبدا تنقص له. راكو تشوفوا في الدم تاعو شاو يهبط.
فوالا نجولو لهنا. سي با علاش هو رايح. نعاودو نجيبوه. كي يجي لهنا حنا نطلعولو لهنا، نجيو بك على دغوات لهنا. هذا هذا هاولو لا نديرو ان داش هكداك وقصنا. بالك برك كي يموت يتلقى لي سيربون تاعو صغار. شو هادوك لي سيربون صغار هادوك. فوالا عندنا الفوقه تاني كان ينمي ما باش داك نشوفو في الفلام تاعو يشعلو. نروحو له اون فوا نجيو مروشيات شغل خلاص ما نخافو والو. فوالا ناتيريوه ونعاودو نوليو لتحت كاع وين كنا باش نقصولو ماكسيموم تاع الدم. لا سورسيير غادي تنقصلو ماكسيموم ونعاودو نطلعو وين كنا. هذا هو ها هو ابارامون ما حبتش تيري عليه. فوالا حنا نضربوه. بالك برك هاد لي سيربون صغار. ريكوبيري 8 فيول 200 لهنا. اون فوا نكملو هاد لا زون حنا نطلعو لفوق، نطلعو على لا دغوات وعلاه باش نحلو باش نشعلو ان شوندولي. كاين ان شوندولي الفوق. فوالا دايره فينا رايها مي من بعد تشوفو كيفاش نقتلوها دون مانيير جايحه. فوالا نجي لهنا موروشي هذا عندنا دو جيون. الوغ واش ندير؟ نتيري على الاولاني ناتيريه هدايا يجيك الجايح كومين ديبيل. هي تبدا تيري عليه. نديرلو ان كونت. فوالا هادي يلا تكنيك. الوغ إلي كونداني يريح في الطريق يموت يجي عندي نديرلو ان كونتر. الفوقاني كيف كيف نسي نديرلو ان كونتر. ما جاش لو كونتر نعاود نولي باش يجي. نو ما يجيش هذا يتيري هذا. نورمالمون تيري عليه. فوالا نورمالمون فوالا هكذا يجي. فوالا عاونتني فيه يعني تري بيان. اون فوا نقتل هذا نجوز لو دوزيام روشي نريكوبيري لا رون فيزيون. عندنا واحد لهنا نمشيو نتيريو عليه ونشوفو اذا يجي. يجري هذا شغل جا من الشعب. تيري عليه نورمالمون هي اللي حتقتلو. فوالا دونك هاد لا سورسيير سيتوي لا ما دوبل ترونشون. مليح من داك تعاوننا مي تنقص لنا حنا لينا. شوفوا الالتيراسيون شوفوا ليكيبون اللي انا دايرينو شحال يريزيستي لا فولي. لو كان انا لابسين حاجه واحده اخرى انا اون اتان لو سومي دو لا فولي. فوالا هنايا اوني اور بورتي. هنا ما مريحو شوفوا ما تقدرش تقيسنا ما تشوفناش. الو هذا ستا ميكانيزم ومن بعد نستعملوه بودوكا ما يمشيش. فوالا نشعلو لو شوندولي تاعنا لهنا وعندنا راكورسي هنايا برك. هاوليك عندنا راكورسي هنا برك. سي بور سا جيت لهنا باش كي نديبلوكيو لو راكورسي تجينا سهله بلا ما نديرو هاد لو تور. دوكا حنا نروحو نجوزو فوق لو بون هذاك لها. حنا طلعنا وين قتلنا هادوك لي دو مونستر. سيتي الله يطير عليهم. سيتي فوسمو سيتي لتحتو في لو كارفور هذاك. اوليو نروحو على لاغوش حنا جينا على دغوات.
الدم تاعي كشاو يهبط. نعمر الدم. سي با نسي نقتل هاد سبا علاش ما يموتوش سيك البروبليم سيكو بالاكو مي هادوما يقدروا يقتلوكم. سي با إذا يموتو ببوانيار. نو ما يصرى لهم والو. فوالا. الوغ اون فوا نقتل هادو نروح على لاكوش نطلع دروج. مزيان نافونسي شوية. فوالا يجينا حبيبنا هذا. هيا روح. فوالا اونينكو يموت بعداكو الحنوشة تاعو. اون فوا نقتلوه ريكوبيريو ان ايتام هنا نيكروسون. يجينا البروميير جيون لهنا من بعد الاخرين من الفوق. الوغ لو جيون هذا نسيو نديرولو ان كونتر. يعجبوني كش يموتو هاد لي جيون هادوما يموتو بواحد لامانيا تضحك. شو كش يموت فوالا شغل مكسل نورمال مكسل وخلاص. الوغ هنايا عندنا ثلاثة. عندنا زوج راه من الفوق وعندنا واحد مخبي غير لهنا. الوغ لو كان نروحو نقتلو هادو هذاك الفوقاني فيكو راه في طلعه يتيري علينا بحجاره. لو كان نروحو نقتلو الفوقاني هذا اللي لهنا يسي يتيري علينا مي ما يلحقش. الوغ حنا واش نديرو نروحو نقتلو ديراكتومون الفوقاني. فوالا جو سي با إذا يموت ان باك ستاب ولا لا. نولي اللور باش الاخر ما يلحقش الحجر تاعو. نديرلو ان كونتر. فوالا اون فوا نيليميني هذا نهبط عند الاخر نخليه حتى وين يرفد حجره. فوالا نروح نجري عنده نجيبها موراه. بون ما قدرتش نجيب موراه. C'est des ennemis, pour moi, سهلين. Parce que le pire reste à venir. شتو يعطونا دي بيير. نزيدو ريكوبيري un morceau de pierre راهو جاي على لاغوش اللي هنا مخبي بيان مخبي. فوالا وندخل لو شاطو. اون فوا ندخل لو شاطو هدايا في الدخله برك يجونا دي زاغيني وحده كبيره يماهم ويجونا صغار ما تخرجوا لهمش برا سي نحكموهم في الباب. فوالا هاهم لي كاع معلقين لهنا. الوغ نجي لهنا نبعد باسكو يديها طوال. شتو يديها وين يلحقوه. مازالت وحدهم. فوالا اون فوا نقتل هاد الصغار باش نلتهب الكبيره. بون الكبيره كاينين تكنيك شتو يديها يجوزو من الحيط كدا. الوغ اذا يديها يجوزو من الحيط الوغ تاعنا تاني. فوالا نجيها لهنا ما قعدلهاش بزاف يعني ضربه نورمالمون ضربه وتموت. شتو هاد الضربه هاد لو كو تاعها هادو ان كو شتو شحال نقص لي. فوالا
اون فوا تموت تعطينا 8 بال سي تو مالوريزمون. حنا نقتلوها نقولو واش ما تمدلنا، مي هي تمدلنا 8 بال. ريكوبيريو نيكروسون لهنا. بالك ولا غيني هادي. بون فيو كو يمدولنا دي بال الوغ نتيري عليهم وخلاص. هادو ماما يطيحو وحدهم فوالا. فوالا ريكوبيرينا لي بال تاعنا. نزيدو ريكوبيريو ان ايتام هنا سافور دو ديمون. ولتحت ريكوبيريو ان ايتام تري انتريسون هدايا، سي لي لام اون اوس. هادوما وراهم هامليك لام اون اوس دو شامان. هادوما سي كوا لا سيري دي زينمي بور لي ديزوريونتي. هاد لي لام هادوما كي يكونوا عندكم بليزيور انمي، لو كان تروحوا تضربوا ان انمي بلا لام هادية يدور على صحابو. فوالا. الوغ هنايا نشوفو ان شاسور و اسبيرون ما يقتلنيش باسكو لو راكورسي بور لو شوندولير غير لهنا. فوالا. الوغ هذا ان كو شفتو لا بورتي تاعو شحال ثقيلة، شحال بعيدة. نعمر الدم تاعي. شوف شو يدير لي. فوالا. السلام عليكم. يمدلي دي ترونكيليزون. شوي كونطون اللي قتلتو باسكو من داك يولي صعب. تو ديبون هاد لينمي هذا كل خطرة كيفاه. فوالا ندوزو على لو بون هذا، حنا جينا منه نورمالمون. استنى نشوف نوريكم. فوالا حنا جينا من تحت، هاوليك لو بون تحت جينا من تحت. ندوزو لا دوزيام زون تاع لو شاطو تاع لو كوشمار دو 26. اونفا سي الشاطو دو 26. اي 26 هادية، هاد لا زون هادية كاع شكون اللي كرياها؟ كرياها ميكولاش. شكون هو ميكولاش؟ بان سي الشيرشور اللي كان مع ويلام مع لورونس. حكيت لكم ليستوار. فوالا. لورونس اي غارنام راحو ايزون كريي ليغليز دو روماد. ويلام دار دي ريشيرش على روم تاع ترانسفيزيون دو سون، ولا روم ولا مونستر ولا ان غران اونسيان برك فابل. il n'était pas vraiment développé. وقلت لكم parmi les grands anciens le plus fort فيهم كاع c'est la présence lunaire هي la plus vieille et la plus forte فيهم. الوغ هاد لي زينمي هادوما لو كان ما تاتاكيهمش ما يديروا لكم والو. شو ندور عليه ما يدير والو سي. فوالا. ريكوبيريو نيكروسون ونديفيروي لو راكورسي اللي حبطنا كيما لو شوندولي. وريت لكم وين حبطنا. انا بلا ما نحبط نكمل. فوالا هنا ضربة نورمالمون ضربة يموتو. فوالا هكداك وقاسني يعني. غرانيولي المونستر. مازال عندنا شوية منه. نورمالمون مازال واحد 3 فوالا. فوالا ضربتو وهو رايح. فوالا يشوف في الموت ما يرياجيش. مي شنو ان بو بلو طار دوك شويه هكذا دون كالكو مينوت انا حين نتلاقاو مع دي زينمي كيما هادو برك عندهم اربالات تاع السم فيها عندهم دي فلاش امبوازوني. نحبطو يجينا انمي جديد. هذا الي انا بو موا صامت باسكو ما تقدرش تعرف اسكو راح يضرب بالسلسله ولا يضرب بشاقوره ولا ما تقدرش تعرف باش. مزيان اللي كيديتو. الوغ ريكوبيريو ان ايتام هنا سافور دو ديمون. وعندنا ان انمي هاوليك غير مول البيليي هدايا. هاو
هاوليك. فوالا يحب يجي يطبعنا، يجي يجري مورانا، شوف شي يجري. فوالا هنايا كيف عندنا ان انمي لهاها باسكو كاين اسانسور، وكاين ان انمي جوست مور هاد الحطبه هادي، وهاد كونت بلاكي هذا. فوالا بعد نسيو نروحو نقتلو واحد هنا هذا رابيدمون. فوالا اون فوا نقتلوه نولو على طريقنا، باسكو هذاك الدحس هذاك ما نضربولوش لهنا، يفو ميو ايفيتي، اون سي جامي نطيحو لتحتا نكونو درنا هاد لازون كاع في باطل. دونك يفو ميو لا تيغي لهنا، نديرو باك لارما فو باش او كاو لا نكونطريوه. شتو اون بروميير طون ضرب بالسلسلة. فوالا تري بيان. قعد لنا ان انمي بلاغبالات مور هاد الكاجا هادي اللي رانا رايحين ليها. فوالا تري بيان. اون فوا اللي كيديرو هادو ريكوبيريو لهنا نورمالمون ترونكيليزون اليكسير دو بلون. فوالا عطانا نيتام هداك لينمي، اون جام يومين مليحة نيكيبيوها من بعد نشوفو اذا واش فيها. نطلعو في لاسونسور. دونك كيما قلت لكم لورونس اي غارنام ايزون كريي ليغليز دو روماد، اي ميكولاش il a créé Mensis et la frontière des cauchemars. فوالا شفنا الكلاب، شفنا لي كوربو، واني دوكا نبريزونتي لكم الكلاب كوربو. نعم لك كلاب كوربو، شغل كوربو عنده راسو تاع كلب. فوالا وكاين ثاني كلب عنده راسو تاع كوربو، دوك نشوفوه. هاوليك غير لهنا كلب عنده راسو تاع كوربو. راك شايف شغل كلب ينقط. شفت فهم والو. جاب لي ربي لهنا لي ديفلوبور خصهم انسبيراسيون باش سي با خصهم انسبيراسيون ايزون كريي هادو، ما صابوش واش يكريو، اسكو زواوش ولا كلاب ولا ما صابوش وشنو. فوالا كيما لهنا حنا اون بروميير ليو نحبطو نقتلو جوج كلاب اللي هضم هنا. فوالا كاين واحد اخر وين لهنا تانيك. فوالا مبسوط فيها وين ديسبارا. فوالا حبط تحت لاماب لي كروسون. هادو ما طاحو من الكاجا الفوقانيين. الوغ عندنا هاد الكاجا بالك وبك طيحو، حنا واش نديرو؟ نجيو نديرو نسيو نديرو اون غولاد فوالا باش ندخلو لداخل. فوالا باش ريكوبيريو اون جام. ما ماتش او حاصل. فوالا هكذا مات. نديرو غولاد باش نطيحو في دروج. تري بيان. الوغ هنا سي لا زون تاع لو بوس تاع ميكولاش، نضربو مع ميكولاش لهنا. مي حنايا نديبلوكيو لو راكورسي باش تشوفو وين يحبط انا. دايوغ راني نخمم باغي نروح لو غاف دو شاسور. وي نروح لو غاف دو شاسور نطلع النيفو تاعي. فوالا نطلع النيفو تاعي ونطلع نيكيبي لي جام هادوما لي ريكوبيريتهم دوكا. الوغ واش عندي؟ فوالا هاي ليك 308 حاجة مليحة. و تري بيان. ريباري لارم تكون جديدة مع لو بوس. نطلع النيفو تاعي نورمالمون نقدر نطلع بدو نيفو. نطلع لا فورس 30. فوالا
نشوف اذا عندي لي نيكروسون. نورمالمون عندي ريكوبيريت بزاف. نطلع لا فيتاليتي تاعي. فوالا نيتيليزي حبه برك منو. سي با شحال راني دوموندي مي بصح. 36. الوغ 36 نزيدو نشوفو هادي. فوالا بارفي. نطلع 1 بوان اون بي في. 36 فوالا. تري بيان. نفيريفي اذا عندي لي بابيي دو فو. هذا واش عندي بابيي دو فودر. نروح نشوف بابيي دو فودر شحال عندي. اسك عندي في لو ستوك تاعي. نو ما عنديش. راح نشري عند لي ميساجي فيو كو عندي لي بوان دو لوسيديتي 68. الوغ نشري 10 بابيي دو فودر. انا جو بريفير لي بابيي دو فودر. جو سي با نتوما. فوالا تري بيان. ميكولاش نحب نضربلو بابيي دو فودر. ميم بابيي دو فو تنقصولو بزاف. ولا عين نوتيليزي بابيي دو فو. هاي باش نوريلكم برك. الوغ كوشمار دو 26 loft de Mergot base. Voilà. Voilà. Donc Microlâche c'est un boss qui a deux phases. La première phase يكون سهل. إذا تشوفوا ضربنا مع ان بوس في اسمه في ماشي ان بوس ان شاسور. ضربنا معاه في بيرغانوال داخل اللابوراتوار هذاك. عنده لي ميم عنده لو ميم باترن. عندك برك حنايا لوبجيكتيف تاعنا سي كو نحكمو في ان كوان لا بروميير فاز تاعو. اونسويت يديسباري نروحو نحوسو عليه. بون تقدروا ما تقتلوهمش هادو. مي يقيسوكم ينقصوا لكم نص الدم. هذا هو المشكل تاعهم. فوالا قلت لكم لا بروميير فاز تاعو سي كو première phase c'est que ضربولو عنده لو ميم باترن شغل يخرج من يدو دي زاتاك ايزوتيريزم. و مومون دوني شغل يدير واحد لابول فوق راسو تيري دي زيكلار هكذايا. نتوما غير تشوفوا في يدو في السما تيريو عليه برصاصو ديريكت باش فوزالي انتيرومبر الاخر لو بوفوار تاعو. لا بروميير فاز تاعو دوك نوري لكم كيفاش نديرو. شوفوا لا سينيماتيك. Ou cosme, comme le disent certains. As-tu entendu nos prières? Non, nous n'abandonnerons pas le rêve. Personne ne peut nous attraper. Personne ne peut plus nous arrêter. جو بريزونت ميكولاش. علاش عنده كاجا فوق راسو باش ما يتحولش باش يريح هكذا. الوغ لا بروميير زون وين ضربوا معاه تجوا لهنا دوروا على دروات اطلعوا دروج ومن بعد تو سويت دوروا على زيدوا دوروا على دروات. هذه لا بروميير زون لازم نجيبوه لهنا. تاو شنو انا علاش جيت لهنا باش نقتل هاد لي سكولات هادوما غابيدمون باش كي ندار معاه ما يديرونجيونيش بزاف. فوالا دوك نروح ناتيريه نجيبوه لهنا. هاو ديك لهيه راهو قبالو. هاهو فوالا يروح ديريكتومون لهيه. الوغ انا ندير بابيي دو فو تاعي. فوالا يدير هاد لاطاك نضربو. اونسويت ندير ان داش نجيبو للكوان. فوالا ندير ان داش ا دروات ولا ا غوش. فوالا او مات. هادي سي لا بروميير فاز تاعو. لا دوزيام فاز تاعو يهرب يروح لا زون الفوقانيه. فوالا يروح لا زون هادي الفوقانيه نطلعو. اون ميم طون ريكوبيريو لي زيتام. الوغ نحطو هنايا جوست باش نقتلو هاد ليزار. او هرب بنا.
فوالا ونعاودو نطلعو باسكو يجونا لي زينمي هادوك يجيو يجرو مورانا مي اون سون فو ما نديرولهمش حساب ريكوبيريو دي 8 فيول 200 عندنا هذا اللي كيديروه فوالا وعندنا واحد اخر بلاغبالات هاوليك شفتو شحال نقص لنا تري بيان دورو على دغوات الو ميكولاش راهو الفوق حنا نروحو منو باش ريكوبيريو دي زيتام récupérer des items rapidement. Les croissants. Et une clé رايلها une clé نحلو بها un raccourci bien après. بالك يقيسوكم هاد الاسكولات باسكو ينقصو لكم بزاف. هذه هي لا زون وين نضربوا مع لافان يجي يغلق على روحو في هاد لا زون هادي حنايا نصوطيو له من الفوق فوالا هاد لي تم باك ريكوبيريوه هاوليك الفوق هو نجرو موراه كي يلحق لهنا يدخل في المرايا هاديو حنا ريكوبيريو اني تام هنا نعاودو نحطو منو فوالا هنايا ريكوبيريو لي تام هذاك هو راهو لتحت اهو فوالا نيكروسون هو هاوليك غير نصوطيو يهرب يجري يدخل في لازون هادي ويغلق على روحو حنا اونتر طون واش نديرو نعاودو نطلعو الفوق باش نصوطيو له من الفوق هو لاسيوس على الكومبا وشنو يفوك تلصقو فيه باش ما يديرش هو كي يدير هذيك العفسه يرفد يديه في السما لي دوفيان ديفيسيل فوالا هو هاوليك يلزم نلصقو فيه قتلني ولا قتلتو او بيغي لافوت تاعي عن بالي كما قلت لكم لافوت تاعي كنت نشوف الدم تاعو تاعي ما كنت نشوف الدم تاعو لاكتيفي ولا راكورسي سي لا بروميير فوا اللي نموت معاه j'ai perdu la concentration تاعي بون معليش cela me permet باش نوري لكم كيفاش نعاودو نوليو لعندو il est juste là هاو هنايا برك هاد الخطرة ما نهضرش بزاف نسيي نكونسونطريلو وباك نقتلو هاد لي ستاتيو اللي راه من لهنا قتلهم لي ستاتيو هاد لي زينمي اللي من هنا يعجبوني لي داش تاعهم نار هذا شوفوا يحبط نخليه يافونسي شويه هكذا باسكو لو كان نروح نجري موراه ما يدخلش داخل لا زون هذيك فوالا هنايا يدخل راني جاي
Voilà. Donc on va directement la première zone. Grandiose. Un chasseur reste un chasseur, même dans un rêve. Mais Bon, le n'allez lézard en pas bas, si quand on vite. Le هذا cauchemar مكانك. se tord et se carre أنا le problème, c'est que c'est la première fois اللي نموت معاه rapide. Enfin, la première fois اللي نموت معاه هكذا. C'est pas kiff, hein. Ok. سنصوت هنا باش récupérer les échos de son تاعي. فوالا من هنا. أو لهي هون. كيف يدخل في المذايا. فوالا ودخل في المذايا. هذا ريح نجري موراه دوكا. فوالا وهنايا لتحت. باش يروح يغلق على روحو لهيه. الوغ انا واش ندير لهنا نروح نصوتي لهم من الفوق كيما من قبل. وهاد الخطا ناسيين نحكمو في الكون باسكو ساهل ما باد دو كونسونطراسيون. Normalement هنا سي بون. شتو ساهل انا اللي جي بيردو دو كونسونطراسيون باسكو مقبل كنت نشوف الدم تاعو سي تو. ضاقت لي باسكو جامي ما مت معاه سي لا بروميير فوا. فوالا الوغ لبس لا كاج اللي عطالي ما عندها حتى معنى. اوكي الوغ انا قبل ما نروح لو راكورسي لي اونفا لهذاك لو بون اللي حبطتو نعاود نولي ريكوبيري اون رون. فوالا جو ريكوبيري اون رون منين جيت. نو ماشي منو اشاك فوا نهبط منه سي با انا. نورمالمون نطلع ندور على لاكوش ensuite à droite. فوالا ما نساوش لي زينمي هادوك ما قتلناهمش اللي راهم هنايا. هذا ما قتلني يعني. شفتو شحال يوجعو هادوما. اسبيرون نصيب له ليزار هذاك نسيتو كاع. هاوديك يعطيني دي بيير 200 3 بيير صافا. الوغ هنا عندي 2 انمي. فوالا واحد
ديكور اخر. فوالا 3 ترونكيليزون. اش كاين هنا لتحت؟ والله سي لا زون وين كنا من قبل. الو هنا عندنا ضغط واحد ناتيريوه. مش هذاك مول الاربالات ما يقلقناش بزاف. شو شحال صامر. فوالا وريكوبيري اون رون لون. فوالا عندنا اون لون كي نقتلو انيمي ريكوبيري ودي زيكوتسون بها. هادية تمدلنا بلوس ديكوتسون. دونك اللي يحب يفارمي ولا يكيبي هاد لا رون هادية ويروح يفارمي يا با دو بروبليم كي يطلع لو نيفو تاعو. فوالا نعاودو نطلعو وين قتلنا نيكولاش. هادية سي جوست لا بروميير بارتي باك باسكو مازالت اون اوتر فيديو تاع لا دوزيام بارتي. Parce que je peux pas faire la zone le cauchemar de Mensis la vidéo. Enfin, ils me diront en deux parties. Voilà. Avec le pont les débloqué. On a le chandelier là. Alors on a le chandelier. Après on fait le raccourci on a donné le rêve de chasseur. بعد كل هنا الفوق récupérer des pierres de son, des morceaux de pierre. Voilà. Morceaux de pierre, on a suffisamment تحبوا تطلعوا عالم واحد اخرى. Enfin, vous n'êtes pas obligé de تلعبوا بلي زارم اللي نلعب بهم انا. عندنا لو راكورسي هذا نديبلوكيوه ان بو بلو تار. وهنايا شوفوا هاد لاسونسور وين يحبطنا. في لا بروشين فيديو تاني ندخلوا في هاد لا زون هنا سي زون كاشي هايديك نصوتيو لهنا. شحال مختار نطيح نموت. فوالا شوفوا وين خرجنا. دابا خرجنا وين كانوا الكلاب هذوك قبل هاكداك. وهاد لاسونسور يحطنا البروميي شوندولي لتحتا. حنا نعاودو نطلعو. راكو ماركيو الباب ما تنغلقش. على ما تنغلقش الباب تو سامبلومون باش نقدروا نصوتيو في هاد لا زون هادية لهنا اللي هاي هنا. فوالا حنايا سون بير دو طون نعاودو نولو لو غاف دو شاسور باش نطلعو لو نيفو تاعنا. بلا طبيعي نقدرو نطلعو ب 1 بوان فيو كو يدوموندي 37. شوفوا نقدرو نطلع لا فيتاليتي تاعي 37. فوالا يقعدوا لي 8000 ايكوتسون 8000 ايكوتسون. جو سي با اذا عندي دي نيكروسون. Je me souviens pas les récupérer. Ah si, récupérer. Au moment où je vais voir un autre niveau. Parfait. Voilà. نطلع 38 في la vitalité. Voilà. نلحق 40 راني بيان. Très bien. Voilà. Donc c'est la fin de la première partie des cauchemars de Mensis. Donc شفتو كو ميكولا سي ان بو ساهل. لا بروميير فوا كي كنت معاه كنت كونسونطري في لابار دو في تاعو ما شفتوش كان كاع يدير. كنت غير نشوف لابار دو في. كنت عم بالي عندي لوندورونس. سي جوست دي كونسونطراسيون. نتوما نورمالمون تقدروا تجيبوه فاسيلمون. ديروا دي داش ا دروات ا غوش في لا دوزيام فاس تاعو لصقوا فيه. هذا ما كان ما تبعدوش عليه باش ما يديرلكمش هذيك لاطاك تاع اللي يرفد يديه في السما ويدير نبول هكذا نبول لوميير تاتاكيكم. فوالا دونك في لا بروشين فيديو انا حين نشوفوا دي زينمي جدد لي جامي ما شفناهم. ساهلين ماشي واعرين بزاف. ساهلين باش تكونطريوهم. واش نشوفوا تاني نشوفوا حلال فتانيك واحد اخرين.
ونضربوا مع ان بوس سبيسيال اللي هضرنا عليه، وليستوار كاع سو باز على لو بوس هذا، ونقدر نقول لكم لي اون اتان لوبجيكتيف تاعنا. فوالا دونك نقول لكم يعطيكم الصحة، يا لا بروشين ان شاء الله، لا بروشين فيديو نتلاقاو فيها، والسلام عليكم.